السلام عليكم يا المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين البنيات الميمات؟ كلشي لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ بخير على خير؟ نتوما لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير على خير يا ربي، بالصحيحه ولهنا. واش تعاودوا؟ لاباس عليكم؟ ايوا اختكم غدير القناه، كتشجعوني، كتقولوا لي دير القناه دير القناه، نبقاو ندخلوا عندك نبارطاجيو كنعاونوك. ايوا اختكم دارت القناه، غتبقى تشترك معكم اليوميات ديالها مع وليداتها. ايوا ان شاء الله نتمنى تدخلوا عندي وتعاونوني وتشجعوني ان شاء الله يا ربي باش نبدا معاكم. الا حيت الا ما شجعتونيش وعاونتوني وهذا راه باقا حشمانه شوية من التصوير ومن الكاميرا، ومن شاف هذا الفيديو يبارطاجيه ويعاونني ويدخل عندي ويخلي لي تعليق زوين وشي بصيمه زوينة. وراه كلكم كنتفرج فيكم القنوات كاملين كتعجبوني. من بعد غادي نولي حافظه التصوير وحافظه الكلمات وحافظه، غنولي نبقى نذكر القناة بخوتها. كلكم صحاب القنوات عزازين عليا وكنتفرج فيكم وكان كل المهم كلكم كندخل عندكم. ومن شاف هذا الفيديو يبارطاجي ويدخل عندي، الله يرحم الوالدين، الله يخلي لكم صحتكم، واللي مريض الله يشافيه، واللي باغي شي حلم الله يحققه ليه يا ربي. كنتمناو الخير للجميع. ومن شاف هذا الفيديو دخلوا عندي وشجعوني اختكم، شجعوا اختكم، بارطاجيوني وخليو لي شي تعليق زوين و like، والله يرحم الوالدين. يلا نهار اليوم معاكم هو هذا اول فيديو غنلوحو لكم. يلا تهلاو.